حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف، صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم للفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم للفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. الزاكي يا أخ ماله الزاكي في موقف. الحلقة برعاية الطيب مدقرسي للأرقام المميزة. اسمه الزاكي ود علوب، زول ساذج وبسيط وعنده 3 مليون متابع في الفيس. زول بسيط وساذج وعنده 3 مليون متابع، دي كيف دي؟ لأنه محتواه خارم بارم، والناس الأيام دي هي تحب الطلس. طيب لو طلع عنده علاقة بكواكب؟ قال كواكب قال. اسمه الزاكي علوب يا زمردة، زول بسيط ومسكين عنده 3 مليون متابع. 3 مليون متابع وتقولي لي مسكين؟ أصل الناس كده بقت تحب المحتوى الفارغ. كيف شوفيه قبل ما ناس رفقة يلطشوا. هي رفقة فتحت من الضربة اللي فاتت. أها وصلت لهنا خارج. واحد اسمها رفقة وواحد اسمها زمريدة، الاثنين تقيلات ومسيطرات. والفتو ديل شغالة شنو؟ اشتغلوا شنو بالضبط والله انا ما عارف، لكن شغلهم كيري. يكركر شعيراتك ديل ليه 5 ساعات شغال بحث فوق الفيسبوك ده، تيجي في النهاية تقول لي كيري؟ عامل لي فوق عبقريين في الميديا، بحس كلامني عالي. هذه المعلومات اللي لقيتها انا يا الزاكي. ونشيط لك 5 جيجا في النهاية تيجي تقول لي كيري؟ طيب هتعمل شنو يا الزاكي؟ بمشي بلاقي ربا بعرفها دايرة مني شنو. بس اعمل حسابك ما تقول لي انا متواصل مع زمرد. انت حيوان يا ريمو، انا زاكي ود علوب 22 سنة في الكمبوجين بس، و7 سنة في الخرطوم، و3 سنوات دي فوق المحو. تقول لي يا زاكي بتقوس؟ يعني انت عمرك 40 سنة؟ ونعم الحساب يا رينجو. اي الو والي بيقفلوا الخط في وشي، ما عارف ليه. اشرب الزاكي. اي بشرب. سيد أنا أقول فركة عاسد. السلام عليكم. فعلا عز الطلب. تفضل يا زاكي. فضيلة. فريدة، جيبي الورق من جوا. ورق شنو يا مرة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. اوه شنو انت تعرف شنو؟ ده مش بيت ناس الزاكي؟ ايوه هو ذاته. نادي لي، قول له كواكب من شركة زمردة. عندك معاه مواعيد؟ مواعيد الزاكي بيك مواعيد كمان؟ في ساعة عاملة كده ايه؟ خلاص خد لي معاه مواعيد جديدة. الساعة 2 خلاص. قادر الله. أنا قلت شنو؟ قلت دارين صفحتي تعمل فوق منشورات. أيوة. وبتدفع علي 2 مليار صح؟ ده مبدئيا كده. والصفحة تكون حصرية عليك. ولا زول ما بينشر معانا. أنا موافق، لكن عندي سؤال. المنشورات الدارين تنزلوها دي فيها شنو؟ نعم. نعم الله عليك. الحلقة برعاية الطيب مدقرسي للأرقام المميزة. فريدة فريدة، اسمعي، قلت لك اديني رقم، انا ما بريدك يا فريدة. خلاص، ده أجل، رقمك أجل. بس عليك الله. 139 أها. 803 أها. 92 38 دقيقة. 39 4. كويس. دقيقة، تليفون ما فريدة قالت كم قالت كم هي؟ دي شنو يا اخوان الناس اللي الارقام المبشتنه دي؟ انا والله ما عرفت اقرا 01 ولا 09 ولا 02. يا اخي دي ارقام عجيبه خلاص. يا اخواننا هوي اي زول داير يتميز برقم امشي لطيب ودمدقرسي للارقام المميزه، عنده ارقام يا اخواننا عجيبه للشركات لرجال الاعمال، اي زول داير يتميز الارقام تحت الشاشه هنا يا اخواننا. الطيب ودمدقرسي امانه ما تميز راجل. يعرف احسن حاجه الواحد يعملها شنو؟ امشي البيت انوم بس. بنديك 3 مليار في الشهر. صوت ده ما غريب عليه، ما شباني قبال كدي. هي ها صوت شنو ما غريب عليك وطقش ضانك. زمردة دي كانت عايشة في أوروبا. وكان بتبيع تسالي في اوروبا ولا شنو؟ قلت شنو يا زاكي؟ انا موافق، ما عندي مشكله، لكن عندي شرطين. الشرط الاول اعرف المنشورات شنو، والشرط الثاني اقلع النظاره والطاقيه عشان اشوفك انت منو. نعم. نعم لابسه كبك. حتى المفتاح يتمرد عليه. كويس. حصل شنو؟ الزولة دي دفعت لي 3 مليار، إلا ده ما المصيبة. المصيبة شنو؟ عارف زمردة طلعت منو؟ منو؟ غير تشوف الشيء شنو انت؟ قلت لك النظارة ما بشيل الطاقية. ده شرطي الأساسي، شيل الطاقية وأشوف وشك. مستورة؟ استرني عليك الله، استرني الله يرضى عليك. كواكب. زمردة أوروبا، أوروبا سجمومة. قال زمردة قال. مستورة زمان دي يا حي البيت دي. هاي وبقت مديرة أعمال. يا زول ما فرقت مستورة ولا غيرها. انت حتعمل شنو؟ الشغلة دي وراها كفواريكو، واحدة دافع لي 3 مليار وواحدة دافع لي 2 مليار. الصفحة باسمك انت هتنقبل انت. أنا كان ما عرفت البضاعة شنو يا رينجو ما بنشر ساكت. في بضاعة ولا منشورات؟ الزاكي ما مفتح عصرت إليك لما اعترفت. هو قال المنشورات لما عصرت شديد قال لي بضاعة. طبعا ما حوريك البضاعة شنو. عشان كده يا رينجو أنا بدور أبلغ الحكومة. انت اسمع متوري جارنا دبروسة ده طلع بتاع مباحثه. عشان دبروسة ده مرفوض له سنة. يا اخي انا عارفه مرفوض، كمان عنده علاقات. المشكلة عرف إنها بضاعة. بس ما عارف البضاعة شنو. طيب أنا حنشر كيف؟ اتفقنا معاه إنه يعينك آدمي. انت خالي مبطل لك ساعة كده ما تنضم. تفتكر البضاعة تكون شنو يا زكي؟ وانا كان عارفها، كان حدثتك انت؟ ما قدرت تستشف حاجة من بين السطور وكده؟ وانت عينك للمجرمات تزعلني انا؟ في الحالة دي نحن محتاجين نعمل زيارة ميدانية. زيارة ميدانية؟ انت قايل روحك مدير تنفيذي ولا شنو؟ بعدين زيارة ميدانية من غير دليل كيف ناخذ؟ صدقت. هو الحل شنو يا زكي؟ تزعلني انا؟ والله ناس المباحث ما غلطانين عليك كان رفضوك. أنا ما فاشل بالمناسبة، أنا بس دقيق زيادة عن اللزوم. واللي بخليك زايد عن اللزوم شنو؟ اسمع فكرتي دي. رينجو مش يقول لي مستورة وكواكب؟ الزاكي موافق، اللي عنده بالشرط هي نمضي العقد هنا في البيت. امشي زقرك. وانا بضرب لي رفعه وفريدة برضه هنا يجي. فكرة عظيمة طبعا. اخوي انت زول جاهزة تب اصلا ما بتفكر. كمل يا اخي انا متحمس. بس اصبر بديك ليها، يا تقعد جوا الاوضة هنا وانا بجيب من هنا وبزرزري ليك. عظيم. وانت استشف من جوا واقرا ما بين الشخوط. اسم السطور يا اخي، السطور ده شنو الجهل اللي انت فيه ده يا اخي؟ الجهل خلنا اخوي قوم خش الاوضة. كويس. ناس بيدفعوا 2 مليار و3 مليار، معناته بيبيعوا ممنوعات. ممنوعات زي شنو يعني؟ مخدرات. انت اهبل؟ زي بيعملوا مخدرات منشورة في الفيس؟ بالمناسبة اللي بدي كلامه صح، ما في زول بيفضح نفسه. انت يا طير المرقه شنو؟ ما قال لك اقعد في الاوضة جوا. لا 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 ما خلاص انا استشفيت الحقيقة وقرات ما بين السطور. وكنت جابت فيها مخدرات؟ نحن بنعترف. ها يا بنات يدعي عن شنو؟ خلطة جسم ووش. امانه من جلخ بنات. أزاك يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين والدنيا يوم تنصف. أزاك يا مسكين زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين والدنيا يوم تنصف. أزاك يا خماله أزاك في موقف.